انا bon, je savais pas بلي كانت جايه كاع، حبوا يديرها لي surprise parce que ma voiture préférée Fiat 500, donc à chaque fois نقول لهم جيبوا لنا وحده، جيبوا لنا وحده. Après مع الباك تاعي كاع خويا حب يديرها لي surprise, donc كنت في la fac، كنت نقرا، عيطت لها au hasard، قلت لها ماما allô oui، وين راكي؟ قالت لي راني في la maison Fiat. قلت لها وعلاش؟ قالت لي كاينين surprise ليك. هاي انا كنت فرحانه، خرجت نجري وجيت لهنا parce que c'est ma voiture préférée. DZ News، أن يصلك الخبر بالصوت والصورة.